جينا نهضروا على الزواج تاع الجزائر وتاع la Suède. في السويد par exemple كي يدير العرس تاعه ويبغي يعرض 60 واحد، بزاف عليه. ومن هذوك 60 كاع شحال يجيو؟ شحال يجيو؟ 50 واحد. ومن هذوك 50 واحد يجيبوا بزوز، زوج بزوز، واحد قاعد واحد قاعدين، ما كانش اللي يتحرك والو، ما تامش عقلك. و les cadeaux اللي يجيبوهم par exemple جاو 50، يمدوا له 50 cadeaux، كاع يمدوا، راك فاهم. الاصابات ما كانش اصابه، ما كان لا اللي مريض لا اللي تشقف لا اللي طاح لا الحاجة المخيونه وكاع ما كانش كاع اللي يخون المفقودات والو، 0.0.0. العريس والعروسه يصوروهم 20 فوطو، ما يعيوهمش كاع والو. شحال يقعدوا يرقصوا؟ يقعدوا 45 minutes، راك تاك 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 تاك، يروحوا يريح منا يا خويا. ونروحوا للتعليقات، les commentaires تاعهم هما ليها تاع السويد. يهضر يقول لها او العرس فات منظم، فات شباب، فات الله يبارك، ما عندي ما نقول فيه، مليح شباب يا خويا يا خويا. ونروحوا عند الجزائريين، يا الجزائريين، جزائر انا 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 انا, أنا. يا الجزائريين، شد راسك يا شد راسك شد راسك. تعرض 400 يجوك 950 بلا حساب، 130 غريان بالكرعين، واحد طالع لك من الطابلة، واحد يخرج لك من الفوق، واحد منا، ما تأمنش عقلك. les cadeaux اللي مدوهم في العراسات تاعنا تاع les Algériens، يمد لك كاس، يجيب لك service تاع كيسان، هذا يجيب له service تاع كيسان، 40 service تاع كيسان، شبيه يبيع الحانوت تاع كيسان يبيعهم، مدوا له دراهم، مدوا له حاجة، 40 service تاع كيسان كاريتها. ولي تودروا والمخيونين وصوالح، ارجع نقول لك شي تودر، وحده تقول لك تودر لي خاتم، وحده تقول لك تودر لي الاخر ولادي 8 تودروا لي كاع، وحده تقول لك راعي تلوى قردت، هذا من اصابات، هادو اصابات كراعي تلوى تلويت. وحده شنو تقول لك؟ والله ما على بالي شنو تقول لك. تالو نوض الدبزه. تصاوير يصوروا 1680، 1670، 1600، ما عرفت شحال، المهم بالملاير، حساب بالملاير تاع التصاوير. مدة الرقص في الجزائر، مدة الرقص يا صاحبي تروح ما بين 9 ساعات حتى ل 12 ساعة normal. يرقصوا غنية مور غنية، يدمر لهم غنية مور غنية، دي جي ديف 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 دافيدا يا خويا. اللي تقتلني انا كاع التعليقات، les commentaires، على بالكم بلي عروسه كبيرة عليه، الماكلة قليله، على بالك والله قليله. لا المالح هذاك مالح بزاف، زيتون مالح ملحينه. شتا العروسة كي دايرة وشي شابه كاع، واو الكسمو la robe اللي كراوها لها كبيرة عليها نيشان، واه كبيرة عليها، شتي شتي واه. ايا خويا يقول لك العريس شباب على عروسه، عروسه ماشي شابه. يقول لك ام العريس شتا ام العريس مالها، مش نفهمو العريس.